قصتي مع ولد عمي، لبست أحسن ما عندي ومقادة. اليوم معروضين عند عمي والفرحة ما قدانيش غا حيت ولدو تيتيز. سيمانة هادي ما خليت ماسكات ما خليت كريمات، ايوا ما تعرفوا نمشي تما ونعجبو وما نبقاش بايرة. ايوا وصلنا عندهم، كنا انا وماما واختي، سلمنا على عمي ومراتو. انا نسلم وعينيا على ولدو اللي في الكوزينة كيفطر. شهادة الحق، اش هز الزين، قلبي ولا كيضرب بالزربه ويقول هذا هو زماني. العينين كحلين واللحية مطراسيه والتقاله وشعرو رطب من شعري، اما سموريتو اللي زايداه جمال خلاتني ندوب في ارضي. ايوا دخلنا للصالون لقينا شي مرا وبناتها تما، على ما فهمت خدت مرت عمي وبناتها. جلسنا حتى كيبان ليا التيتيز د ولد عمي جاي يسلم علينا. انا قلبي ولا كيشطح الرقاده. ايوا يا المشاهدين، مع قصيدتي قررت نسمي ولدنا يوسف. جلس معانا، مع بان ليا جلس حدا ديك بنت خالته، العافية شعلت فيا. اما فاش شفتها كدوي ليه في ودنيه وكيضحكوا، وليت كنفكر نوض نريشها، غا شاده راسي بزز ما نديرش فشوها وتريشني حتى انا ماما قدامه ونولي فشوها اخرى. بقينا جالسين هما كيضحكوا وانا كنخنزر فيهم، تا بنت خالته عاقت بيا وولات باغا تقلي ليا السم وتتقرب ليه كتر، وانا في بالي كنقول ليها غا استمتعي حيت ما بقاش بزاف ويولي راجلي وقرة عيني ونقلع عليك عينيك ديك الساعة الا شفتي فيه. وصلات وقيتة الغدا، حطوا العيالات بوحدهم والرجال بوحدهم في بيت اخر. بدينا كناكلو ومرات عمي ترحب بينا، وانا دايرة فيها ظريفة وكناكل غير بشوية ومن قدامي وبالاداب ونقول بسم الله، وانا اللي عمرها خرجت من فمي حتى لذاك النهار. كليت غير شوية وكحزت اللور مصطنعه الحشمة اللي انا وياها ما بيني وبينها غير الخير والاحسان. انا امي ولات غير كتشوف فيا وكتقول فينا هي ليلى اللي ديما مشوهاني. اما ديك بنت خالته فين ما نهز راسي نلقاها تخنزر فيا، تقول قاتله عليها باها ولا جد باها. سالينا الغدا وحطوا ال dessert وبداو العيالات في النميمة ديالهم والهضره الخاويه، وانا كندير فيها سكوتيه وحشوميه وما تنزعزعش الدجاجة على بيضها، وانا كون دويت كون جراو عليا من الدار. قلبي خرج من بلاصتو بالفرحه فاش سمعت مرت عمي عجوزتي الحبيبة كتمدح فيا وكتقول عليا زوينة تبارك الله وباينه فيها ظريفة وحشوميه. وماما كانت كتهز في راسها بالايجاب وكتقول في راسها غا مازال ما عارفينهاش، راه بنتي هذيك وانا عارفاها. حتى نطقات مرت عمي وهي كتشوف فيا انا وديك المسلوته ديال بنت خالته، شكون كرهات شي وحده بحالكم عروستها. الفرحة اللي حسيت بها هذيك اللحظة اكثر من الفرحة ديال الباك. اجي يا خالتي الهلا يحوزك، اجي نكون عروستك وعبده عندك وعند مولاي عابد ولدك. نطقت بصوت خافت، تانتي شكون كرهات وحده بحالك عجوزه ودايره فيها زعما الحشمة، وانا عاد الا دويت تسمعني الدرب كامل، اما الا ضحكت خلاص نوض الميت من قبره. هما كملوا جماعتهم وانا مازال كنفرنس كي الراس المشوط، حتى قرصاتني نبع الحنان. شتك تحمستي يا بنتي، ياك ما تيقتي راسك. بانت ليا مرت عمي نايضه تجمع الماعن، نضنا انا وديك المسلوطه كنطيرو نعاونو فيها، هازه جوج صواني في يديا زعما شوفوني راني حادقه ونصلح مولات الدار وموت الولاد. ديناهم الكوزينة، تنطقات ديك المسلوطه نغسل ليك خالتي الماعن. نقزت حتى انا دايرة فيها حادقه، الا غا خليني نغسلهم انا. نطقات مرت عمي وهي كتضحك، غا سيرو تجلسوا انا نغسلهم من بعد. بدينا نحلفوا كل وحده تحلف باللي هي اللي غادي تغسلهم حتى خلاتنا نغسلوهم. ايوا غا خرجت من الكوزينة وبدينا مضاربين شكون غتحك وشكون غتشلل. بغات تحقر عليا زعما وبدات تخرج في عينيها، يسحب ليها ليلى. اللي كانت في الصالون هي اللي قدامها دابا. ما تتحس غا بموس قدام عينيها، تقلبت القلبة ديال الزمان. بقات غار حالة فمها وكترمش في عويناتها. اصافي انتي حكي وانا نشلل. كملنا غسيل الماعن، تاجت عندنا مرت عمي، حلفنا عليها تاني تتجبد لينا الماعن نحكوهم بالجيكس. ايوا ما كان غار حك يا ما تحك. امي ولات كدور وتجي تطلع علينا وتقول في خاطرها هاد ليلى الحدقه مالها ما كتبان عندي انا، وانا في دارنا النهار كامل مخشيه مع داك المشقوف في واحد القنت في بيتي. تقول لي غا غسلي كاس، نوض نغوت ونعاود في نفس الكاسيطه ديالي ديال ديما انا ماشي بنتكم، انا خدامه عندكم، لاش والديني. ايوا انا نحك في الماعن وامي كتغمز فيا مع اصلا هي ما كتحملش مرت عمي، وانا تقول واش بغيت نفهم راسي. ويا البنات مرت عمي ولفاتها وبدات تدق علينا نخملو معاها الدار. امي غا سمعاتها ناضت دغيا كدير السبه وتقول لي زيدي قدامي نمشيو للدار راه تعطلنا، وانا كالضبعه كنقول لها باغا نبات معاهم. ايوا يا سيادي، وتشوفوا التخنزيرات ديال ماما، كون كان القرطاس كون راني في السما السابعة دابا. ايوا من بعد ما تاكدات باللي راها والده بقرة مشات وخلاتني نبات معاهم. بنت خالته داتها امها بزز منها وقالت ليك والو غادي نجي الصباح نعاونكم في التخمال، ما تقيسوا والو حتى نجي. هي هذيك غير مشات نط انا هزيت سطلي ومرات عمي تبعاني وكتقول لي خلي داكشي حتى الصباح، وانا اللي فراسي تهنيت من المسلوته وباغا نبان زعما راني عروسه صالحه ليها. ايوا يا لاليتي كون درت داك الحكان في دارنا كون امي راضية عليا دنيا واخره، كون راه بلاصتي في الجنة مضمونه. دوك الدروج رديتهم كيشعلوا والقناتي كنحك فيهم بشيته د السنان، وانا الشيته عمرها تحطات على سناني ولا قاستهم، ما خليت حتى قنيته. وتقول واش حسيت بالعيا، الحب ديالي مخليني عامرة طاقة. اما فاش بان ليا تيتي ديالي طالع مع باه ولاو فيا 10، تا ولا عمي كيقول لي غير بشوية عليك بنتي راه الدروج ما غيهربوش. ايوا يا البنات ما نعاودش لكم، فاش شاف فيا التيتي ديالي وضحك ليا حلفت عليها تنسالي الدروج ونطلع نكمل حكان الدار غا باش نديه. الله على ضحيكه عنده، زادت فيا واحد الطاقة تخليني نحك الدرب كامل. المهم هما طلعوا للدار، انا ساليت الحكان ديال الدروج وطلعت تعشيت من بعد ما قنعتني مرات عمي ب66 كشيفه باش نعس ونخلي حكان الدار حتى الغدا. ايوا يا سيادي، صباح الصباح ما جات فين مرات عمي تفيق حتى لقاتني حاكه الطواليت والدوش ومطلعه السدادر والزرابي وخدامه نخمل. انا غشتها بزيت عليها حتى انا باللي عادي، وفي دارنا تنخمل كل يومين، وهي من نيتها كتقول لي سعدات ماماك ما فراسهاش كراتنا عمرني شفتها ولا عرفت حتى الشكل ديالها. وتا انا جالسة ندق عليها راني الزوجة الصالحة، نهار نتزوج بغيت نعيش مع عجوزتي وما نخليهاش تحط يديها في الماء بارد. ايوا حتى ما عات منين خرجت لينا تاني ديك المسلوته جاية وتقول لينا علاش خملتو بلا بيا. غا سمعاتني انا اللي خملت شداتها السخانه، بقات تشوف فيا وتخنزر وتقول في خاطرها مشى الراجل. قفضات على كميم هذيك الساعة وبدات تخمل معانا، وانا كنقلي ليها السم ونغني ديتو ديتو والله ما خليتو. ايوا غا كملنا ديك الدار حنا مسخسخين، ما نعاودش لكم عظامي كنحس بهم مدقدقين، خصوصا وانا ما عمرني هزيت حتى بيدو ديال الماء، واليوم هزت السدادر والطوابل والزرابي ومطلعاهم حتى للسطح. ايوا حتى جات مرت عمي جايبه لينا كيسان د العصير وكتشكر فينا وكتقول ما شكرات. جلسات وكتشوف في الارض اللي ولات كتبري، تشوفي فيها راسك والله ما عرفت كيفاش نشكركم. لقيتوني سيمانه وانا كنخمم كيفاش غنخمل هاد الدار، خصوصا والخطبه ديال ولدي قربات. وديك موت العروسة يا ربي السلامة كتعلق على خملة طايحة في الزربية. نخافهم هي يقولوا عليا معفونة. طيحكم عليا سيدي ربي كي المعجزة، ما عرفتش من حسنة دايرة حتى جزاني الله بكم. نقزنا بجوج، غوتنا دقة وحدة، اش من ولد؟ شافت فينا وقالت لينا ياسين. علاه شحال من ولد عندي انا؟ ايوا يا لالياتي، الما برد ليا في ركابيه. هاد الحكان والغسيل كامل المرت التيتيز ديالي. ايوا من داك النهار وليت كنوض بالليل نزغرت ونرجع الناس. دازت 4 سنين على هاد النهار، فين ما نتفكرو تشدني السخانه. دار عمي ما بقيتش عتبتها من ديك المرة. وبعدا ما نعاودش لكم على الطرحة ديال العصا اللي كليت داك النهار ملي رجعت للدار عند ماما، عمرها تنسى ليا، والتخمال اللي خلاتني نخمل ليها من بعد داك النهار، والهضره الناقصة. ايوا هنا كانت النهاية ديال القصة ديالنا. كنتمنى من الناس اللي سمعوا هاد القصة ما يبخلوش عليا وحطوا لي اشتراك للقناة. بداك الاشتراك الصغيور ديالكم غادي يعاونني بزاف وغادي يدعم ليا القناة ديالي. وخليوا لي like الى عجباتكم القصة.